ثورة جديدة في عالم الطيران الذي يخطو اليوم على أعتاب مرحلة جديدة من التطور بعدما نجحت الطائرة سولار أمبيلز 2 التي تعمل بالطاقة الشمسية في القيام بأول رحلة لها. الطائرة الشمسية ذات المقعد الواحد أقلعت من مدينة باير السويسرية في رحلتها التجريبية قبل التأكد من صلاحيتها للتحليق الدائم، والتي بإمكانها أن تطير يوما وليلة دون وقود. وبالرغم من أن المسافة بين طرفي جناحيها أطول من تلك التي بين طرفي جناحي الطائرات البويونغ، لكنها خفيفة مثل السيارة. الطائرة نتاج 12 عاما من البحث والتجارب، وجاءت بعد سولار أمبيلز 1 التي قامت بسلسلة من الرحلات الناجحة في السنوات الأخيرة. وتزن الطائرة الجديدة نحو 2300 كيلوغرام، ومساحة قمرتها تبلغ نحو 3 أمتار مربع، وهي مصممة ليتمكن الطيار من البقاء فيها أسبوعا كاملا. الطائرة تعمل بالطاقة الشمسية التي تحصل عليها من خلايا لجمع أشعة الشمس عددها 17,000 خلية، ويأمل مبتكروها أن تتمكن من الدوران حول العالم في مدة أقصاها 5 أيام وليال متتالية العام المقبل، لتحل أخيرا محل الطيران التقليدي الذي يكلف الإنسان والبيئة الكثير.